تفضل الشاعر الفلاح شخير الشمري. والعود جدنا وما يهتني بالنوم صار ضدنا. طبعا البيت هذا للشاعر قلط بن محمود. أبدأ بالقصيد يقول: لا نويت القصايد واستهل الكلام، وانتهض فكر راسي وابدعت القصيد، وقمت أغني قصيدي للسماء والغمام، والسماء تنطرب وتقول هل من مزيد. كل عام وانتي يا دار في أمان وسلام، وكل عام والشعب يهنى بالرغي والرغيد. من شمري من شمري من أهل الطيب والغمام. من شمري من أهل الطيب وأهل المغام. تحية وافية من شمري والأكيد، شمر ذر الدولة ان صارت غضب واحتدام، والشمري في ولاءه ما يزيد ويعيد. نكسر عدو الوطن لا صار في ضرب وزحام، وندق خشم ونجلس عن وطننا بعيد. الشمري اي والله الشمري الكويتي درع وظهر وحزام، والشمري عن بلاده ما يكون ويحيد. وكل عام وانت يا دار في امان وسلام، وتزهل في ظل ابو ناصر بخير ومديد. سلامتكم.